نحبك، نحبك برشا، محليك محليك ما بنك. البارح ما جانيش النوم، نخمم فيك، كيف جاني النوم حلمت بيك. انت الوردة اللي ضويتيلي حياتي، انت قلبي، انت روحي، من غيرك ما نجمش نعيش. 100% تلحيس تلحيس تلحيس. مرحبا بكم في GTS épisode 4. البنات هما كائن ملائكي، كائن جميل. البنية هي الام، هي الاخت، هي كل شيء في الدنيا هذه، هي اللي تخلينا نشوف الكون بتاعنا بالالوان. اكثر حاجة نكرهها في البنية كي تاخذ معاها rendez-vous. If a great wave shall fall, it'll fall upon us all. When I hope there's someone out there who بنتي can وين؟ bring me back to OK، ما يسالش انا نستنى. OK. Then I go wherever you will go, way up high, down low. I go wherever you will go. Run away with my heart. Run away with my heart. Run away with my heart. بالله البنات باش ننصحكم، حاولوا تعملوا synchronisation لل horloge interne نتاعكم بتوقيت تونس، مش بتوقيت مكة المكرمة ولا جرينيتش. Donc البنية هي كائن جميل وفي تونس البلد العجيب، donc اكيد باش تستغل جمالها باش حبي بربي نسيت ما شارجيش في التليفون. فهمت فهمتك، tout de suite نمشي نصب لك وجهك. حبي بربي جيب وين جيب لي حاجة ناكلها، بيتزا. Tout de suite، tout de suite. اما بربي البنات ركزوا في حاجة بركه، مش باهي راهو تحكي مع سمير وفيصل وعمار زاد في نفس الوقت. اي الاخرى قفيته في دينار، على الاقل خليني نكلم حبي. اهلا حبي، وينك؟ Ça va؟ مش قلت لك ما عادش تطلبيني كي نبدا في القهوه؟ تشبيك متغشش؟ OK، ça va. محلاهم les relations d'amour كيف يبدا الحب متبادل، يعني des sentiments qui vont et viennent. اما ممسطها كيف يبدا الحب من طرف واحد. رد بالك عاد تطيح في ال cas هذه، خاطر اكيد باش يصير لك كيما صحيح نحن اصحاب لينا ياسر و des simples amis، mais ثم حاجة نحب نقولها لك، نحبك. حتى نحبك، اما كيف خويا. ما فهمتش علاش البنية في الدار ومع ال famille ماهيش كيف البرة ومع بقية العباد. البرة اهلا عزيزة، وينك؟ Ça va؟ الداخل. ياما جيبي المحمصة خلينا نفطر. البرة. اهلا حبي، وينك chérie؟ في الدار. ربي لحظة ياما تنقص الصوت. لا. البرة. عسلامة اختي، تفضل. سلام خويا، حكة طماطم برطل حشيك. اما البنية تتميز بعاطفة كبيرة برشا، وهذا اللي خلى الباقي يتهد. فبحيث البنية عندها logique spéciale شوية، هذاك عليه يبدا عندها beaucoup de contradictions. كيف تقول لك تلي ما تغششتش؟ معناها تغلي من داخل. باهي ان شاء الله تو نمشوا. معناها انسى. ليه ليه ما حاجتيش؟ معناها حاجتي توا توا توا. توحشتك اما عندي ما نقضي. معناها طفي روحك، كرهتك، ما عادش تحب تشوف خليقتك. اي. معناها لا. لا. معناها ايه. En plus البنات في تونس مهووسين بحاجة اسمها عرس وحاجه اسمها mariage، وفي نفس الوقت حاجتها ب 20 مليون ذهب à part مصاريف العرس اللي باش توصل 50 مليون بالطبيعة. فبحيث ما عادش تسالوا علاش عندنا زوز ملايين عرس في تونس، تيهاو باين عليه. Donc سهلوها على رواحكم تو تسهل. وعلى ذكر العرس، ربي عليه في ليلة العرس هاك الزوز كيلو surfaceur. بالله شوية fond de teint. مريقلة محلاها. خليك simple احلى عليه هك. ان شاء الله تكون عجبتكم l'épisode والبنات تاخذوها بروح رياضية شوية، تنبير وبرا. تعرفونا عند الاولاد في تونس، المشكلة توا انه ال famille معبيه بالبنات، شنو باش نعمل؟ Donc ما تنسوش تعملوا subscribe، تعملوا j'aime، تعملوا partage باش تعاونونا اكثر في خدمتنا، باش المرة الجاية نجموا نقدموا لكم خير. Enjoy, see you next time. مريقلة. طريقنا طويلة لكنها ستون أمامنا نحن المبسسون لن فحلمنا أقوى من الصعاب سيجعل الفقر يختفون. 1 2 3. أمامنا نحن المبسسون. بالله البنات باش ننصحكم، حاولوا تعملوا synchronisation. بالله البنات باش ننصحكم، حاولوا تعملوا synchronisation ل l'horloge.